بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله. جزاء من ربك عطاء حسابا. سبحان الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. ما شاء الله. बहुत खूब. والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له
شاء الله. إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ما شاء الله. يوم ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.